ماما. محمد اخوكي وينه؟ بيلعب بالحاره. بالحاره لهسه؟ روحي ناديه. هسه بناديه. يما شو بتسوي؟ بلعب بالحاره. طب يلا فوت تحمم، بدك تنام بكير. ليش بدي انام بكير؟ ولك بكره عندك مدرسه. أصعب كلمة بفكر فيها هي الكلمة اللي قلتيها، كيف قدرتي ما تخبيها بعيوني.